بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي لم تحرم ما أحل الله لك تبتغي مرضات أزواجك والله غفور رحيم. قد فرض الله لكم تحلة أيمانكم والله مولاكم وهو العزيز الحكيم. وإذ أسر النبي إلى بعض أزواجه حديثا فلما نبأت به وأظهره الله عليه عرف بعضه وأعرض عن بعض. عبس وتولى فلما نبأها به قالت من أنبأك وما يدريك لعله يزكى العليم أو يذكر فتنفعه الذكرى. أما من استغنى فأنت له تصدى وما عليك ألا يزكى وإن تظاهرا عليه فإن الله مولاه وجبريل وصالح المؤمنين عنه تلهى والملائكة تذكرة ذلك فمن شاء عسى ربه في صحف مكرمة يبدله مرفوعة أزواجا خيرا من بأيدي سفرة كرام من قتل الإنسان ما أكفره من أي شيء خلقه نطفة خلقه فقدره ثم السبيل يسره ثم عابدات ثم إذا شاء ثيبات كلا لما يقض أيها الذين الإنسان إلى طعامه وأهليكم صببنا الماء صبا ثم شققنا الأرض شقا فأنبتنا فيها حبا عليها ملائكة وزيتونا ونخلا لا يعصون الله ما وفاكهة ما يؤمرون وأبا متاعا لكم ولأنعامكم. أيها الذين كفروا فإذا لا تعتذروا اليوم إنما تجزون ما كنتم يوم يفر تعملون. المرء من أخيه أيها الذين آمنوا إلى الله توبة نصوحا لكل امرئ عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم يقولون ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم ومأواهم جهنم وبئس المصير. ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين
فلم يغنيا عنهما من الله شيئا وقيل ادخلا النار مع الداخلين. وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين. ومريم ابنة عمران التي أحصنت فرجها فنفخنا فيه من روحنا وصدقت بكلمات ربها وكتبه وكانت من القانتين.